السلام عليكم. مقر الخشب. قلت لي هذا ضربوه، هذا خلعوا بو عمار هذا. لا شوف كاين mâle و femelle و mâle. شوف ينقب هذا شوف ينقب مقر الخشب هذا. مقر الخشب هذا يا. هذا باش ما تجيش من ويزري الدار في هذا. ناموس راس من ويزري. هذا كويدور. شوف لنا الشيخ الله يرحم الشيخ. A few moments later. ايه ما يبان لك هكذا، هو في الصح لازم يتنحى له الشوك. هذا يعطوه لنا ان شاء الله نديوه نطلقوه. ما تكسرلوش جناح رجليه. الزعكر. دخل هكذا، دخل هكذا. ما نفيريفي غير خليه. ديروا لدار. ها هو دوك شفتو هكذا.